من البشتات الإماراتية اللي تكون بهالفخامة هاي وبهالجمال، تكون قطعتين، قطعة الفستان الداخلية اللي تكون بهالشكل هذا بأحزام انت تتحكمين بتقصيرتها ويا هذا البشت. شوفي لي الشغل مالته، وأيضا بشغل بالظهر بعلي قصة الردان، كلش حلو بنات هذا الموديل، بعلي فخامته، متوفر به جميع القياسات وبعدة ألوان. شوفي لي جمال اللون الزيتوني، بعلي جمال الشغل مالته، يكون على طول البشت وأيضا بيه شغل بالظهر، ومتوفر باللون الأبيض. ما أحكي لكم على الأبيض، بس بعلي جمال اللون، بعلي شغل الظهر، وأيضا وفرناه لكم باللون العسلي. شوفي لي القماش مالته، أيضا يجي وياه فستان، ومتوفر عندنا باللون البنفسجي والأسود.